لنادي السد القطري، هيلعبها النجم خلفان إبراهيم خلفان، وهو صاحب الهاتريك في هذه المباراة. 3 أهداف لخلفان وهدف ليوسف أحمد، في حين سجل داميان وعامر عمر والشحي وإسماعيل مطر أهداف نادي الوحدة. عادل الحوسني وخلفان إبراهيم، وأول ركلة ترجيحية في ركلات الترجيح للتأهل للمجموعة الثالثة مع الهلال السعودي وفولاذ الإيراني ولوكوموتيف طشقند الأوزبكي. ادي أمامنا الركلة الأولى، سلام على خلفان. خلفان في الميعاد، خلفان في الزمان، خلفان يأتي أهدافه في كل لحظة وفي كل. كان هدفه الثالث ليه والرابع اللي كان أول ركلة للزعيم يسجلها النجم خلفان إبراهيم خلفان. محمد الشحي من نجوم هذه المباراة، محمد الشحي صاحب هدف التقدم 3-2 في الوقت بدل الضائع من أحداث الشوط الثاني من اللقاء. محمد الشحي، السد متقدم في الركلة الأولى، وادي الركلة الأولى لنادي الوحدة. الشحي يا ولد يا شحي، يا ولد يا ولد يا لعيب، يودي سعد الشيب في زاوية والكرة في زاوية. بعدما شفنا خلفان بنشوف محمد الشحي في مباراة يصعب فيها أن تقول بأن هذا الفريق فاز وهذا الفريق خسر، لأن بالفعل حسن الهيدوس الركلة الثانية لنادي السد، سد فاز على الدفاع 11-10 في التمهيد الثاني. التمهيد الثالث السد يجد صعوبة النهارده 4-4 مع الوحدة الإماراتي. حسن الهيدوس، خلفان سجل والشحي سجل 1-1. الركلة الثانية حسن الهيدوس وعادل الحوسني، الكرة اللي في نص المرمى دي بتوقع القلب. وأمامنا اهو الحارس عادل الحوسني كاد أن يأتي بهذه الكرة، يعني لمست إيده، والهيدوس محظوظ موفق فيها، اللي كان ساهم في الهدف الأول في هذه المباراة ومن نجوم هذه المباراة، كلهم نجوم الحقيقة. عبد الله النوبي وسعد الشيب سعد الشيب يخبئ وجهه لما هو آت، ولكن بالفعل السعادة لهذا المشجع والسعادة لعبد الله النوبي. 2-2 لأهلي دبي. اللاعب البرازيلي جرافيتي، إيدينالدو جرافيتي، اللاعب البرازيلي. ادي جرافيتي والحارس امامنا هنا اهو في اختبار بقى. ادي الجماهير ولحظات ترقب. جرافيتي راجع لورا قوي، جرافيتي يشيلها امامنا هنا في نادي الوحده. عامر عمر احد اللاعبين البارزين جدا في هذه المباراه. عامر عمر، سعد الشيب، ابراهيم ماجد امامنا. ابراهيم ماجد هيلعب الركله الرابعه في هذه الدراما في هذه المباراه. ابراهيم ماجد بالقدم اليسرى، اللاعبين اللي بيلعبوها في المقصات دايما. ابراهيم ماجد، ابراهيم ورطة التحول في اللقاء، صاحب هدف الانقاذ، هدف كرة ثابته في الشوط الاضافي الثاني. دقيقة 107 من عمر اللقاء. هذه هي المباراه المثيره. اسماعيل مطر ضيع النجوم. يا اسماعيل، هل يضيع؟ لكن ما بيضيعش القاب، لا يعرف الا التتويج، وكان له دور كبير في هذه المباراه مع لاعبي نادي الوحده. نزير بالحاج، الركله الخامسه، 3-3 بعد 4 ركلات. هذا المسلسل الدرامي هنا في احداث دراماتيكيه في استاد النهيان. الوحده بقياده سامي الجابر امام السد وسالم صالح، وفرصه التسجيل ويسجل تعادل، وحتى الاصل اضافي 4-4. وعبد الكريم حسن الركله السادسه. ادي عبد الكريم واختبار لعادل الحوسني ويسجل. فقط جرافيتي لفريق نادي السد. سجل خلفان والهيدوس وابراهيم ماجد ونزير وعبد الكريم. وامامنا هنا بقى حسين فاضل نجم نادي القادسيه الكويتي ونجم نادي الوحده الاماراتي، اللي امام هذا مال ويستمر مسلسل ركلات الترجيح.